Summer Challenge. بلال، اعطينا الاسم. الاسم اللي شكون راح يواصل الحصة معك؟ رايح يوصل الحصه. في الأسبوع المقبل، نجم الأغنية الرايوية راح يصعب المهمة على المتنافسين الثلاث. بالزين وين اخطاك جيبك carré، كيف كيف اللي زهرو طافية وين ما يغدا في ماريكان عايش صحاب. مين يغني اغنية تحس بيه راه خدام هكا، غادي من بعد يخلص، ما عندي ما ندير به. انا نبغي واحد كي نسمع نحسب صرات له اللي شفتني. مفاجآت كثيرة راهي تستنى فيكم. كاينه اغنية وقيلا مازال ما غنيتهاش في بلاطو. ما غنيتها. اما اللي غادي تغنيها في خاطرنا اليوم. ايوا، ان شاء الله، avec بلال، تفضل. جيبك carré، مارسيي ولا باري. جيزي تقدم لكم البرنامج الموسيقي صوت Challenge.